السلام عليكم الإخوان، بونجور توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا باش نشوفو الكينتي نتاع غدا جودي لو 11 03 2021 اللي غيكون ا 13h50 رينيون ان كورس ان 2000 مترو في سان كلود اللي هو معروف بالبلاق. دونك درنا ترسيمة فافوري اوتسايدر توكار اي اتونسيون. قبل ما نكومونسيو الكينتي نتاع غدا ندويو على ديال اليوم لي زعما صراحة خدمنا داك التسعود. دونك ماشي احنا راه العالم كله واقيلا صوف لي لعب الاكس توتال ولا غيتخلص. دونك عطيناكم الويت هنا 14 3 و هنايا 5. دونك الناف ما كانش عندنا فهاد الكينتي فحالنا فحال الصحافة د العالم كله. كينتي كيبقى مشى وجينا باش نشوفو نتاع غدا ديال القلا، يعني خيرها في غيرها كيما كيقولوا. Donc on commence notre quintet de demain avec le numéro 1, c'est Velaro. Donc l'entraîneur c'est Smaga, le driver numéro غيمشي في لاكورد 10 on garde 8 ans. عنده 13e 9e 4e 2e 5e. دونك كيبقى رابح 3 10 8 كما كتشوفوا، وخاسر مع حتى شي عاود في هاد الكينتي. دونك بالنسبه لي هاد الان غناخدو لكم غدا كاوتسايدر هنا. Et on continue avec le numéro 2, c'est Champ de Mars. Donc غيمشي في لاكورد 5 اونغر دو 50 58 كيلوغرام اونس. عنده ويتيام 4 بروميي دوزيام تروازيام بروميي تروازيام اي دوزيام. دونك هادو كيبقى رابح 13 والناف. دونك بالنسبه ليا ما خاسر مع حتى شي واحد في هاد الكينتي، غناخدو لكم على حساب تقل كاوتسايدر وماشي فافوري. Et on continue avec le numéro 3, c'est Combe Rmer. Donc l'entraîneur les bots, le driver Hardwin يمشي في لاكورد 1 اونغر دو 50 58 كيلوغرام ونص. دونك بروميي 6 13 2 13 4 في لا ميوزيك كيبقى خاسر مع سات دو 10. دونك بالنسبه لي انا نضحي بها غدا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 4 سي ناركوس. دونك هاد ناركوس ديال جون بيير غوفان غادي فيون ميل مال دو 4 4 سنين باقي صغير. غيمشي في لاكورد 8 عنده 6 4 بروميي دوزيام بروميي. دونك كيبقى خاسر مع 5 و ال11 مالغري خسر مع داك ال11 كيبقى رابح حتى ال15. دونك بالنسبه لي هاد الكات ما نقدرش ندوزو في خطره وغادي ناخدو لكم ك اتونسي. Et on continue avec le numéro 5, c'est Go White de Wind. Donc Jean-Pierre Gauvin تاهو لاكور 13 مال دو 4 58 كيلوغرام اي دي بي سي بودو. دونك 5 كيبقى احسن من الكات راه غالبو. اي عنده في لا ميوزيك بروميي ديزيام 4 8 5 اي بروميي. دونك كيبقى رابح الويت والكات والدوز. بالنسبه لي هاد 5 هذا غدا فافوري. Et on continue avec le numéro 6, c'est Gorel. Donc هاد غوريل غيمشي في لاكورد 3 اونغر دو 7 غيدي كريستوف سوميون لو انترينور ليون. عنده 8 دوزيام برومي دوزيام. دونك بالنسبه لي هاد غوريل جاي من واحد لالين بوحدها اللي هي ديال الساس 16. هو غالب 16 و 16 غالبو. دونك 6 غنديرو في اتونسيون وما غاديش نقتلوه في خطره. Et on continue avec le numéro 7. Donc le numéro 7 c'est Marrakech Express. معروف هاد العود ديال الرملة والغازون كيديرهم بجوج. دونك غيمشي في لاكورد 2 كيبقى مال دو 5 غيدي لو متر. لونترينور سي اندال سيف. دونك بروميي 9 3 2 6 اي دوزيام. كيبقى ما خاسر مع حتى شي عود في هاد الكاتيجوري ورابح 9 و10 و3.
دونك بالنسبة ليا غدا كفافوري مرشح يربح كاع. Et on continue avec le numéro 8, c'est Dante. Donc l'entraîneur Christian Boutin, le driver grade 6. Donc هاد le 8 عنده 14e, 10e, 8e, 2e et premier, 6e, 2e. Donc بالنسبة ليه كيبقى خاسر مع 1 5 12. نقدر نضرب عليه وندوزو ونشوف. Le numéro 9 c'est Farwa. Donc l'entraîneur c'est Jean-Philippe Desbois, le driver grosse bois, غيمشي في لاكورد 14 55 كيلوغرام اونس on garde de 5 ans 6e premier 5e 14e premier et 2e et 11e عنده في لا ميوزيك كيبقى خاسر مع السات و ضارب 10. دونك بالنسبه ليا ك ميور اوتسايدر هاد لو نيميرو 9 غناخدو لكم هنا. Et on continue avec le numéro 10, c'est Cressida. Donc حتى هي ديال واتل جايبه هي والان هتمشي في لاكورد 12 فيميلا دو 5 ans غيديها غريغوري بينوا عنده 8e 10e 6e 10e 3e 2e. دونك بالنسبه ليا كريسيدا كتبقى خاسره مع 3 و 7 و 9 و 1 وتا هي رابحه داك 3. دونك 3 قتلتو تا هي غادي نتسيق لها. Et on continue avec le numéro 11, c'est Marhalin. Donc l'entraîneur Chouyo, le driver Mari Bey. Donc عنده femelle de 4 ans كتبقى 10e 11e 4e 2e premier et 2e. Donc بالنسبة ليا كتبقى من لا لين ديال الكات رابحة وهي رابحة الكات و الكانس هاد الأونس. دونك داك الكات ناركوس براسو خديناه في اتونسيون هاد الأونس غادي نضيفو عليهم. Et on continue avec le numéro 12, c'est Isidro. Donc غيمشي في لاكورد 9 خفيف في البوا 53 كيلوغرام on garde 5 ans عنده 2e et 2e 4e 3e وقبل منا كان في الهي. دونك بالنسبة ليا هاد 12 كيبقى خاسر مع 5 بوحدو ورابح الويت والكات والطريس. دونك بالنسبة ليا ناخدو لكم غدا ك فافوري هنايا مع صحابو 5 لي خاسر معاه. Et on continue avec le numéro 13, c'est Oyamber. Donc l'entraîneur Ross Efred غيمشي في لاكورد 16. C'est un mâle de 5 ans. L'entraîneur Ross Efred, le driver Moignon. Donc عنده 15e premier 2e 4e 2e في لا ميوزيك نتاعو كيبقى خاسر مع 5 8 4 2. دونك بالنسبة ليا نقصو من الحساب. Et on continue avec le numéro 14, c'est Mil Tamis. Donc غيمشي في لاكورد 7 52 كيلو خفيف في البوا on garde 5 ans premier 11e 6e 4e et 11e. دونك بالنسبه لي هاد ال14 ملي مشيت ليه لقيتو جاي عاود اريان ما جاري ما حتى شي واحد في هاد الكورسه درت عليه هاد علامه استفهام يعني ما تقدرش تقتلو وغيكون كطوكار عندنا هنا غادي ناخدو. دونك من بعد ما خدينا 14 كطوكار on continue avec le numéro 15. Donc le numéro 15 c'est Bene. L'entraîneur Mathieu Boutin, le driver Vals Carmel يمشي خفيف في البوا 51 كيلوغرام كيبقى اونغر دو 4 ans 4e 7e 4e 8e 5e في لا ميوزيك. دونك بالنسبه لي هاد ال15 كيبقى في لا لين ديال 11 حصلتو خاسر معاه انا قاتل 11 غنقتل حتى ال15. Et on continue avec le numéro 16 et termine هاد الكينتي ديالنا. دونك هاد لو نيميرو 16 سي كوركار. دونك يمشي في لاكورد 15 51 كيلوغرام اونغر دو 7 ans عنده 2e et 12e premier 2e 5e et premier في لا ميوزيك غادي بايل ميل اونغر دو 7 ans. دونك كيبقى خاسر مع 6 و 6 خاسر معاه. دونك بالنسبه ليا خصو يتحط حدا صاحبو السيس في اتونسيون هاد الساس
وداك الكاط غندفعوه كطوكار. كاطا يولي هنا طوكار، وهذا اللي ضربنا عليه راه 16. هو غنزيدو لكم هنايا 16 في اتونسيون. هكا غادي نكونو سالينا الكينتي ديالنا. بالنسبة للنويمرات اللي خدينا كفافوري 7 12 5، كاوتسايدر 9 2 1، كطوكار 14 4. عندنا في اتونسيون 6 16 اللي جايين من اللين بوحدة. Pour les étrangers, à la côté favori c'est 7 12 5, à la côté outsider 9 2 1, à la côté tokar 14 4. Attention 6 16. Donc bonne chance à tous et merci. كنتمناو لي لايك الفيديو ديالنا، اعجابات وتفعيل الجرس، تبارطاجيوه مع صحابكم. الله يعاونكم الاخوان. حتى الكينتيت غدا ان شاء الله. اي بون شونس. كنتمناو كلشي يقدر غدا يتخلص معنا.